السلام عليكم اخوان، هذه نسخة تجريبية فقط لا اكثر، لانه النسخة القديمة انحذفت. اريد اشوف لكم انه تتأكدون انه هي دا تشتغل عندكم او لا. راح نشوف المنهج والتسجيلات وال tutor بنفس الوقت. اذا كل الامور okay، فانا اللي اريده منكم بس تراسلوني وتقولون الموضوع ماشي تمام. okay، بالنسبة لهذا المنهج تشوفونه اللي هنا وصلنا لل music وال business وما شاكل. اذا نريد يعني نشغل لنا هسه فد سي دي او كذا، هذه على سبيل المثال طبعا، نقول هذا 14، نشوف انه يشتغل. Tape script 5.13. Pablo Picasso. October the 25th, 1881. هنا okay، بدنا نشوف ال tutor اذا يشتغل بنفس الوقت. ال tutor start. اخواني هو unit 5. لو نفترض انه ال polite request، خلينا نقول لا مو هذه، ما تصير هذه، او خلينا نشوف هذا اشتغلت عندكم. Can I have a coffee, please? Yes, of course. جيد، هذا ال polite request، الطلب المؤدب. اخواني اذا شفتوا هذا الامورات يعني اشتغلت عندكم، انه ارجو انه تراسلوني يعني وتقولوا لي الموضوع okay، انا اقدر انزل لي في التسجيل يوم الجمعة والسبت. شكرا لكم وممنون.